روفر هنيك، شفتها احمد؟ الطرف الثاني. هي. لقيتها وقمر عرب وجنتها، وبخدودها مثل التمر شامتها، محتارة كانت تبين البديهة تبين، ملمسها مثل الماي كلش لين، مرات احسها دموع قد ما ترفع. صور. خالقها كانها بكل مصنع تكليت، من السما وحلقوا رزقتها، لما نتمثل فيها من حقها تجن، صوت الخشن يم التراب ينشف، مثل المراهق هيك ظليت اغمس، وتحارشت بخدودها بلا عرفه. بظن البنايتين اللي مرقوا، بظن اذا انا مو فاقدة الذاكرة يعني. بظن ايه هديك. اسفة اسفة، هي هون هون هون. هو خربطني ابو هادي، ابو هادي بيقول لي هنيك الابون، هون الابون. هي الابون مو هنيك ورا. ابو هادي هون الابون مو اللي ورا. كل هاي الامتداد كلها هاي. لا والله انت مخربطني. هون هون صورنا صبايا. بيقول لي هنيك اي بناية. لو كلهم عم بيشبهوا بعض. لا يمكن هي اعلى لانه كانت هي. احمد تتذكر انت حضران صب شو الكلمة هاي؟ صلح. وين قريت اشطمان؟ اشطمان، هذا الاشطمان تبع السيارة اللي بتاع بو بو بو. بيطلع من الدخنة ورا. اللي بيطلع دخنة. شكمان. لا اشطمان اسمه. اشطمان. ايه. واحد بسمي شكمان. شو يعني اشطمان السيارة؟ هي لهجة جديدة بالنسبة له. من ساعة عم بقرا فيها مش عارف اقراها. صار له ساعة عم يقرا شو يعني اشطمانات. مكتوبة هناك على الحيط. مكتوب اشطمان. اشطمان. انه هي اقرب. هون اسرع عنا الطريق انظف من هذاك. هاي السريع. لا هذا اونس. برا برا قصدك استاذ؟ ايه قصده براني. براني. هذا اونس له. لسه بكير لا. لا ما بينفذ هذاك علي.